قزبوره هي السحاره يلي سحرك يقلقل الحجاره، باغيه منك 31 جن طياره، 10 يدوروا 10 يطيروا و11 يجيبوا فلان ولد فلانه لعند فلانه بنت فلانه حتى لو كان في قاع البحوره. بالقزبر حبوب جلب يهودي قوي ومحبه سريعه، يجيك حبيبك او زوجك في الحين. وصفه صادقه وخدمتها طالعه 100%. تبعوا معايا البنات الفيديو من الاول حتى الاخير، وما تنساوش ديروا لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ صحيحتكم لاباس؟ تنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال يا رب. معكم البنات كيف العاده حبيبتكم واختكم وصاحبتكم ربيعه في فيديو جديد. وكيف ما تعودتوا معايا دائما تنجيب لكم الجديد والمفيد ديال الوصفات. وقبل ما نبدا البنات الفيديو ديال اليوم، بغيت نقول لكم بالنسبه للبنات اللي تيسولوني على قناتي الثانيه، راني ما بقيتش تنزل فيها الفيديوهات البنات، القناه ديال مكتبه الروحانيات، لانه للاسف ما كاينش فيها تفاعل، يمكن لانني بدلت المحتوى اللي تعودوا عليه البنات. لهذا انا دابا فتحت هاد القناه الجديده اللي تنتمنى انكم تتابعوني فيها، تفاعلوا معها، تابوناو الى جات على خاطركم. وانا متاكده انها غتعجبكم وغتستافدوا منها بزاف بالوصفات والنصائح. اسم القناه الجديده هي ربيعه الحسناويه، قناه احتياطيه، والرابط ديالها غتلقاوه في صندوق الوصف. واليوم ان شاء الله البنات في هذا الفيديو جبت لكم واحد الجلب سريع تراثي يهودي، وصفه غزاله يولي يبغيك ويحمق عليك، واذا كان فارقك راه غادي يرجع ويعتذر منك، حتى بالنسبه للزوج البعيد او الحبيب البعيد او الغضبان. خصوصا البنات اللي طلبوا مني الوصفات بلا خرقه بلا تصويره، البنات العزبات او المطلقات وحتى المزوجات يديروها لرجالهم، خدمتها تطلع بالزربه البنات وتتعطي نتيجه غزاله. الشرط طبقوها من قلبكم وبالنيه واليقين في نجاح الوصفه. كيف تنقول لكم دائما، النيه البنات راها تتساهم في نجاح الوصفات، دائما يكون عندكم النيه واليقين. وبلا ما نطول عليكم البنات، شنو غنحتاجو لوصفتنا ديال اليوم؟ فشنو غنحتاجو البنات للوصفه ديالنا ديال اليوم؟ المكون الاساسي ديال هذه الوصفه هو القزبر حبوب. القزبر حبوب البنات كلشي تعرفوا، حتى البنات اللي في الدول العربيه راه موجود في اي بلاد. القزبر حبوب البنات راه غزال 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 وخطير في الجلب وفي المحبه والتهيج، ومازال ان شاء الله ندير لكم به شي وصفات وحدين اخرين خطيرين. وفي الوصفه ديالنا ديال اليوم شنو تنديروا بها البنات؟ تتاخدي اول حاجه تتشعلي المجمر ديالك ولا تتشعلي المبيخره ديالك وتتحطيها قدامك، تتجلسي وتحطي المجمر قدامك. ملي كتجلسي وكتحطي المجمر تتاخدي القزبر حبوب منقي، تتاخدي حفنه تكوني منقياه مزيان، نقيوها البنات عاد خدموا به. تتاخدي حفنه حفينه بحال هكا هكا، حفينه ديال القزبور، وتنقيوه كيف قلت لكم، وتاخذوه وتسبعوه على قلبكم وتبقاو تدوروه على قلبكم. نتوما كتدوروه على قلبكم وانتوما تتقراو هاد القرايه 7 ديال المرات. هاد القرايه طبعا غنخليها لكم في صندوق الوصف. نتوما كتسبعوا وانتوما تتقراو هاد القرايه. ملي كنقراو البنات، ملي كنسبعوا على قلبنا ضروري تخيلوا شنو الهدف ديالكم من هاد الوصفه. يعني ملي كنكونوا كنسبعوا، لان كتكون واحد النيه وحنا كنسبعوا على قلبنا والنيه كتكون في القلب، يعني الهدف واش التهييج واش الجلب واش رد الحبيب الغضبان. دائما التسبيع راه تيكون بالنيه، ماشي كنكونوا حنا كنسبعوا على قلبنا وحنا ساهيين. نتوما كتسبعوا في هذه الوصفه هذه، غنسبعوا ماشي ساكتين ولكن غنقراو هاد القرايه هذه
وحنا كلنا تفاؤل بان الحبيب راجع لينا، يعني النيه تكون مفيضينها. تتقولوا البنات في هاد القرايه 7 ديال المرات وانتم تدوروا القزبر على قلبكم، وانتم تتقراو 7 المرات هاد القرايه هادي. قزبوره يا سحاره، يا اللي سحرك يقلقل الحجاره، يا بنت اكبر شيوخ اليهود والنصارى، باغا منك 31 جن طياره، 10 يطيروا و10 يدوروا و11 يجيبوا فلان ولد فلانه لعند فلانه بنت فلانه، حتى لو كان في قاع البحوره او عند 7 عرايس او في حضن عروس محنيه، يخليها ويجي يجري ليا وتنزل محبتي في قلب فلان ولد فلانه، حب اللي ما يلقى ليه لا طبيب ولا دواء، وما يفكو لا انسي ولا انسيه ولا جني ولا جنيه من غيري انا بيديا. هذه هي القرايه البنات اللي غتقراو، وغتقراوها 7 ديال المرات وانتم تدوروا على قلبكم وانتم تتقراوها، والنيه كيف قلت لكم البنات واليقين، وتخيلوا اي حاجه اللي نتوما باغيينها من هذاك الحبيب او من هذاك الزوج، سواء تهييج او رجوع الحبيب الغضبان او الزوج البعيد، اي حاجه نتوما باغيينها ودايرين عليها الوصفه وانتوما كتخيلوها ومع النيه، لاننا كنسبعوا على القلب. خاص تكون النيه ضروريه البنات وانتوما كتسبعوا. وهاد القرايه هذه كيف قلت لكم غتلقاوها في صندوق الوصف باش ديروها بالطريقه الصحيحه ديالها. كتبوها في شي ورقه وحطوها قدامكم وبقاو تقراوها. ملي كتقراوها البنات 7 ديال المرات على الحفنه ديال القزبر، تتاخذوا هاد القزبر هذا وتترميوه في المجمر يتحرق. مفهوم البنات؟ تتكملوا القرايه ديالكم 7 المرات وتترميو القزبر حبوب ديالكم يتحرق في المجمر او في المبيخره. المهم انه يتحرق هذا القزبر هذا. هو كيتحرق البنات وانتوما ما كتبخروش به. مفهوم البنات؟ يتحرق فقط. بغيت نقول لكم انه يتحرق فقط، ما تبخروش بهذا القزبر هذا البنات. هاد الوصفه هذه تنديروها مده 3 ايام متابعه. بالنسبه للتوقيت ديال هاد الوصفه البنات، هاد الوصفه هذه تدار في الليل، هاد الوصفه ما تدارش في النهار. كيف تتسولوني دائما البنات على الوصفات، مني ما نحددش لكم اي وصفه حطيتها لكم وما حددتش لكم التوقيت، عرفوا بانها يمكن لكم ديروها وقت ما بغيتوا. ملي تيكون التوقيت انا راه تنقول لكم التوقيت بنفسي. هاد الوصفه هذه ديال القزبور ما تديروهاش الاربع، تديروها ايام الاسبوع كامله الا الاربع، وتدار في الليل ما تدارش في النهار. واللي اساسي ان هاد الايام اللي غيدار فيها هاد الوصفه خصها تكون متابعه. مفهوم البنات؟ ما ديروش نهار وتحبسوا نهار، يعني 3 ايام متابعه تنديروها لمده 3 ايام، تنعاودوها بنفس الطريقه وغتشوفوا البنات العجب بالنسبه لهاد الوصفه، خصوصا البنات اللي ما عندهمش الاعشاب باش يخدموا وما عندهمش المواد باش يخدموا، راها مناسبه لكم البنات وخطيره في الجلب وفي التهييج وفي المحبه. كيف قلت لكم تديروها مده 3 ايام وما تصادفش لكم الاربعاء، ما تصادفش هذه الوصفه الاربع. مثلا تقدروا ديروها الخميس والجمعه والسبت، يعني ما يلقاكمش الاربع، الخميس والجمعه والسبت، او السبت الحد والاثنين. هما البنات الا درتوها مثلا 3 لغد لي غيكون الاربع، ما يمكنش تبداوها بالثلاث. مفهوم عليا؟ 3 ايام متابعه وما يلقاكمش يوم الاربعاء. وهذا ما كان البنات في هذا الفيديو، وهذه هي الوصفه ديال اليوم. تنتمنى انها تعجبكم، وانا متاكده انها غتعجبكم وغتنجح معكم وغتشكروني عليها. ولا عجبتكم الوصفه ما تنسونيش من اللايكات البنات، اللايكات هما اللي كيشجعوني وتنعرفكم انكم مهتمين بالوصفات اللي تنزل لكم. وما تنسوش البنات الاشتراك في القناه ديالي الثانيه ربيعه الحسناويه، غتلقاو الرابط في صندوق الوصف وفي اول تعليق. تنتمنى انكم تفاعلوا معها وتدعموني وتشجعوني، وحنا هنا باش نتعاونوا. وشكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم. الى الفيديو المقبل ان شاء الله.